عارف اللي راح قدرته مجاش وفرحان ناسي هموم الدنيا وراه كابوس حياتي عشان سكران حاسس اني هفوق وحدي. تيتو العالمي كل اللي شافني في يوم سعيد انخدع وما شافنا حزين دمع عيني لوحدي يسيل مهما قلت انا هوصف ايه الكلام ده ما يفيدنيش. اهدوا يا خلق ده في انفجار دفعة السعكة الابطال مشهورين بالمعلقامة معروفين يابا عالشاشة بابا حمص في انفجار محمود رمضان العريس مش شايفكوا انا غير طشاش مش شايفكوا انا غير طشاش. بتحول انتوا فين وقت العركة يبقى كمين انتوا باينكوا ما تعرفوا نار ابحث عني وشوف الجديد انا زرزرت المتزرزر انا حطيت على المتغندر انا ولعت الولعة كمان انا حطيت على المتصير. اثبت نفسك يا ولاد انا شفتها جاية معاك اهدى لها تختفى ولا اعمل لك جيزة وشك مخطوف حيران روح اتجل ونام مجانين عاملين اشباح منكو فعل ما شفناش خليكوا بقى مستورين هنجرح فيكوا بغباء فبلاش تعملوا ايدين معروف اسم السفاح فبلاش تعملوا ايدين معروف اسم السفاح. انا عمري ما كنت عشان انا هيرو يا ناس رجالة انا عمري ما كنت عليك بنشوف في الشدة ندالة انا دايما احسن من بالعقل احط عليكم القوة يا صاحبي كبيرة والله هنطلع عينكم ما بلاش تقف متقدر اخرك في الشدة تصدر تاخد حباية تتخدر وتكون اخرك قلمين وتكون اخرك قلمين. شفتك ميت من الخوف اثبت نفسك يا خروف عاملين يابا مشناقة ظبطنا ايها جيها بتعامل مع بابات في الاسم عديهم انذار انا قلب الخوف ده رماه قال انا مش جاي معاه وفي جنب حاطط خرطوش لو صرت عليا تموت وفي جنب حاطط خرطوش لو صرت عليا تموت. انا يا ابن الدنيا كل سكاكها دي مشيتها وانت الحديد اخرها فاضي ليه ماسكها انا يا ابو مقاطع كل نجوم الدنيا عديتها تأثير السوشيال عامل شهرة يخرب بيتها تأثير السوشيال عامل شهرة يخرب بيتها لولا الايام ما شفت ندامة ناس غدارة الشعب كله بيقلب وشه بمهارة الشعب كله بيقلب وشه بمهارة الشعب كله بيقلب وشه بمهارة. شوفتك والقلب احتار انا عاشق لك والله حبك بقى يابا ادمان قربت انا روحي فداك ما تسيبش هوا يا حيران في عيونك شفت حياة انا لك دايما ميال ايوه على دوا جمال وقع قلبي على عمال خلاني انا من العشاق خلاني انا ليه مشتاق على سكة شوق بأثر بستنى يقول مرحب وبشوف انا كل ما انام وقال ان انا في الاحلام انا طالبه كل حياة ده انا طالبه كل حياة. جربع ومنيل جاي تتكلم عن رجالك يالا ده انت كبيلة ولا تسوى حاجة في الرجالة وورقتك سقطتك لقطة اضحك معانا وهتبقى ذكرى لأي حد يتحدانا. ايه يابا حمو جات كتب كلامنا وبجدارة وسع تيتو العالمي توزيعه يابا سيطرة وغنى معانا حازم شرب اصحى يابا واخويا اسلام نبوي يعني ده الادارة من كفر الدور طالع صوتنا ليكوا جاري انتوا ما اشباح بس كلام ما بعتمدش اسامي لو جيتوا بحملة يطلع عينكوا بتلق ناري واسمع ميزان ابن الناس معنا تعالي دفعة الساقة 1-6 الرجالة احنا الافعال احنا الشهامة والمعتمد عبد الفتاح حمدان يعني ده
انت علامة احمل فكهاني منه يحذر يا دكار، والمس على احمى فارس زلط ده الادارة، عشناها برجولة فعنا اقول احنا الخطر، اليوم مسا طالع عليك يا اخويا ابراهيم طلعان، حسام حسن الدبابة اصحى ليه، احنا الافعال يا ابني احنا هنا التاريخ، مسا عليكم بمهرجان حازم شرف، لو كنتوا نوى احنا ديابة انطلاق.